وصل النهار اللي غيجي فيه الخطيب وعائلته، واختكم غطير بالفرحه. تقديت وتصوبت وضربت لكم الحطه باش العدو يتسطع. هي هذيك. وصل مولاي السلطان وماماه وختو، وغير شفتها بحال ضربني الضو. صدقات اختو هي واحد الوحدة ضربت لها واحد النتفه يا في يامات الباك، وكنت حاقره عليها وكنعطيها لها على التنمر. غير شافتني وهي تضربها بواحد الغوته، قلت لهم ويلي ما سطوش شكون تزوجوا به غير هاد العوشاريه. انا درت راسي ما عرفتهاش، قلت لها ويلي اختي راه غير يمكن غير تغلط ليك، انا راه ما كنعرفكش، انا راه عمرني ما شفتك. قالت لي اسكتي الله يمسخك، دوزتي عليا عام ديال العذاب. ودارت عند ماماها قالت لها هذه هي اللي كنت بسبابها عام وانا كنمشي عند ال psychologue. انا نقول لها شنو هو psychologue؟ ازدتي فيه اختي، انا ما كنت ندير لك حتى حاجة، كنا كنضحكوا معاك، مالك تهزي في قلبك. يا هو يدور عندي مولاي السلطان قال لي ها دابا ما بقيتيش ماشي انتي. قلت لهم بلاتي غير نفهمكم. هي الدور عندي امها قالت لي ما عندك بنتي ما تفهميني ما نفهمك، بسبابك بنتي كانت غتسطى مسكينه، عامين وهي في ال dépression، دوزتي على انواع التنمر. انا صافي وليت غير تنقاقي، قلت لهم ما يسمحوا ليا غنعوضها على كل شيء. الزوق شاوشهم وخلاوني تنفركل، يولي بكيت تنهار قلت ضحكات ليا الدنيا. الله يا ربي الله، والمنحوسه كتبقى منحوسه. كون غا داك النهار في بلاصة ما نطلب خطيب، يا كون طلبت شي وريقات ونطلع لاوروبا في حالي، ما عندي ما ندير لا بزواج لا بوالو. ايوا هادي هي حكاية اختكم المنحوسه.